رحمتي أنت أولئي درا منك يا الله يا الله سبحانك أبي لفيك ملك يميني وقد بسوف لا يمني بلا حساب بجود منك يا الله يا الله سبحانك أبي لفيك قدست سريا قدوس مرتدي هدي وأنكردي تدهر يا الله vidéo bi ku bëgg àggale bi boo duggee YouTube Djibril Bombali TV di ngeen àggale bi lépp xasida gi ba mat sëkk yàlla te bu leen fàttee abonné ci bés kolos bi anta salaamul lazi sallamta kulli yawmi huya binasibiti in minka ya Allah يا الله سبحانك أبي لفيك يا مؤمن كفينا بدر ما قدر وأبولي الأمن في دارين يا الله يا الله في البقاء بلفيك وبالمؤمن لسعد بسترا